الدنيا دي كلها ايه؟ ايه هي الدنيا دي؟ انا ما اعرفش متى انتقل الى الله. اذا هي الدنيا بتاعت اللحظه اللي ما مضى فات، والمؤمل غيب، ولك الساعه التي انت فيها. هي دي. من اصبح معافى في بدنه، صحته كويسه، امنا في سربه، ما حدش بيهدده ولا بيخوفه، عنده قوت يومه، فكانما حيزت له الدنيا بحذافيرها. هي دي الدنيا.